السلام عليكم يا شباب، اهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد مثل ما عودناكم. كل يوم فيديو جديد لقناتكم قناة نورة الحسن، واتمنى اللي ما اشترك بالقناة يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس. واهلا وسهلا فيكم اخواني واخواتي. بلش الفيديو. هذا فيديو بعنوان الراحة النفسية يا شباب، نشوف سوا. هذا ماي وارد. واو شو حلو، تمام نشوف كلنا يا شباب صح. واو حلو. هون شو نشوف نزلوا. يا الله، مشهد يا شباب يجنن يجنن. هون شوف يعني بالمجلة كوباية قهوة. واو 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 شو حلو. تفرجوا شو حلو، تفرجوا. هون فرشاية المكياج صح بالماي. عشان يا شباب المكياج ما بيلزق بالماي، مش حلو. هون الرفش بالماي. واو يا شباب، مين نفسه يركب هيك شي يا شباب؟ عن جد حلو صح يا شباب. يا شباب واو حلو حلو. الله ما أحلاه. مين شاف زي كذا يا شباب؟ يا شباب يا حلوين، يا جيش نورس حلوين. هون شوف يعني صورة اللي بده يصور الزلمة. هون شو راح يطلع؟ سرطان او سرطان. بس شو هذا اللي راح نحطه؟ اكيد مش مي يا شباب صح. اكيد ما انه مي. شكله ازرق. شو هو؟ ليش؟ شو راح يطلع يا شباب؟ ما فهمنا هلا شو يعني. واو مرونة الشباب. واو واو. هون شو عنا؟ لوح شوكولا. اوكي، بس يبرد الشوكولا بتصير هيك. اوكي تمام. شو عم يعمل شبابيك يعني؟ صح. مثل ما عم نشوف، بس شو عم يعمل الزلمة؟ عم يعمل مثل ورق الشجر ليك. شي حلو عن جد حلو. واو شو حلو. شو هذا يا شباب؟ عن جد حلو كتير. هون شوفي عنا. هاي يا شباب، هاي الطائرة اللي بترش المزروعات صح؟ أكيد. واو شو هالهوا. هون هاي بوظة صح؟ ايه شو هاي؟ كبسة. اوكي. يه شو هاد؟ شو حاط فيها يا شباب؟ كريم. اوكي. صار واحد يشتهي ياكل يا شباب عن جد. الله ما أجمل المنظر. يا الله ما أحلاه. أنا عايز زي كده. واو واو حلو. أنا حبيت. هون شوفي عنا. أوكي مي. إجا المي. تمام. أوكي. هون عم يجي المي يا شباب. يا حلوين يا جيوش، من المي عم تجي. يه. شوفي عنا هون عم يرشف أصفار. أوكي. ليش يا ترى؟ بس ليش شق هيك؟ تمام. هون شوفي. هذا جليد. عم يسوي بالشوكة، بده يرسم رسمة يعني الزلمة. أسرع ايده ما شاء الله. شو بدي أعمل؟ طابة ثلج يعني. بدي أعمل طابة من الثلج أكيد. هدول السكينة هذاك تفرج. ها. ايه شو حلو. هون شوفي عنا. شو هاد؟ ايبوكسي صح يا شباب.
هذا اكيد ايبوكسي، عن جد اكيد ايبوكسي هذا. واو قديش شفاف. شو هاد؟ ثلج ولا قطن ولا رغوة؟ رغوة هاي. شو عندن الصينيين؟ عندن شغلات كتير حلوة مثل ما عم تشوف. هذا شو عم يعمل يا شباب؟ عم يطين الحياة. خرب الدنيا كلها. شو عم يعمل هدول؟ والله هدول الشباب بدهم ساعة لينظفوا المنطقة، صح؟ بس واو، سريعين بنفس الوقت وماهرين. شوف عنا هون. اوكي، شو عم يسوي هاد كمان؟ عم يسوي بالكريمة. اها، اوكي. شو عم يسوي؟ تنين او تنانين؟ الصينيين يا شباب عن جد عندهم التنين، ما بعرف ليش الرمز تبعهم مهووسين بالتنانين. شوفي عنا هون. واو شو حلو. مم. حلو. انا حبيت عن جد ما شاء الله. وخزيت العين. شايفين شو حلو؟ happy birthday to you. هون شوف في عنا فخار، عم صنع الفخار. هون الشباب الطيبة عن جد حلو تمام. بيلونه من هلا. ما كنا نشوف نحن شي فيديو قال بفوتوه على الفرن يلونوه بعدين. لا خبروني هاد شو ايزي، عم يعبي ايزي يعني الزلمة ولا شو عم يساوي؟ بس بدي اعرف شو هاد. واو شو حلو يا الله. شو عم يساوي؟ طايرين بالهوا الشباب الطيبة. اوكي، شاي عجينة. حلو تمام. شو يا الله، ما أحلاها. شو عندها البنوتة؟ شو عم بتصير مع الصينيين دخيل الله؟ شو عم بتصير معهم؟ يا الله ما حدا هالشي. حلو يا شباب. مين عمل هيك شي يا شباب؟ حدا سوى هيك شي؟ اللي سوى هيك شي اكتب لنا بالكومنت. آه. ما كملت معه الزلمة.
نشوف شو هي يا جماعة. شو هي؟